عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك دابا غادي نكملو. غنبداو في لا كونفيغوراسيون دو باز ديال بي اف 5. الوغ ندخلو بي اف 5. فوالا. واحد الحاجه كان علي نشير لها في لا فيديو السابق، واخا غيكون نسبق الاحداث مي ضروري خصنا نديروها لحقاش كتعتبر فايل دو سيكوريتي. الى جينا نشوفو هنا ان فاش درنا هذيك لا كوموند باش نوتوريزيو لاكسي للوان، كتكون اوتوريزي كلشي، يعني ممكن اي واحد انه ياكسيدي لك للفايروال ديالك. الوغ خاص نبدلو فين نمشيو موديفي. الوغ غنجيو هنا، ما غاديش نخلو اي بروتوكول، نديرو تي سي بي. في لا سورس نخليو اني ديستيناسيون الوان، سواء نديرو وان ادريس ولا وان نت. هنا نوتوريزيو جيست HTTPS صافي و نكليكون سور سيف. دونك فوالا ابلاي تشينجز. نمشيو دابا الى بغينا نتيستيو ببينغ. نورمالمون ne ping pas. Ping 192 168 130. Donc voilà, le ping ne marche pas. إلا مشينا سدينا هادي و عاودنا اكسدينا نشوفو 190. فوالا هي هادي. فوالا يعني اكسد علينا هادي. غادي تقولوا لي مثلا بغينا نبينغيو كيفاش. ان شاء الله هادشي غنشوفو في واحد لا فيديو اللي غتكون خاصه بهاد لي رول، يعني نقدر نقول الشروط او المهم غنشوفهم ان شاء الله. هاد لا فيديو غيختصر فقط على لا كونفيغوراسيون دو باز. يعني اول حاجه خصك ديرها فاش تدخل لهاد الانترفاس ديال بي اف 5. الوغ كيف ما كنعرفوا بي اف 5 عنده دو ميثود دو كونفيغوراسيون. سوا نقدروا نكونفيغوريو بهاد الانترفاس، يعني عنده دوز انترفاس، هادشي اللي بغيت نقول لكم، سوا هاد الانترفاس ويب سوا الكونسول سوا هاد الانترفاس. الوغ نشرح شويه هاد المنيو كيتسمى منيو كونسول. دونك بالنسبه لنيميرو 0 لوغ اوت اس اس اش اونلي، يعني اننا نتكونيكتاو سولمون افيك لو سيرفيس اس اس اش. كاين هاد تاني اساين انترفاس، يعني بوغ سبيسيفيي لي انترفاس كيف ما كتشوفوا هنا 1 باغ اكزومبل ام0 لان ام1. ممكن نزيدو اون اوتر انترفاس باغ اكزومبل بوغ لا دي ام زد، غنشوفوها في لي فيديو الماجيين حتى هي غندير لها لاسينيومون لواحد الانترفاس اكسيتيرا. بالنسبه لسيت انترفاس اي بي ادريس pour يعني تافيكتي لي انترفاس دي ادريس. وكيف ما تنعرفوا في بي اف 5 كيعطيك هذا كيعطيك لادريس اي بي في 4 اي بي في 6. بالنسبه ل 3 ريزيت ويب كونفيغوراتور باسورد، هنا باغ اكزومبل سي vous avez changé le mot de passe qui par défaut اللي هو بي اف 5 و نسالك كدير هذا الريزيت كيرجع لك اللي باغ ديفو اللي هو بي اف 5 و اللوغين ادمين. نيميرو 4 ريزيت تو فاكتوري ديفولت. هذه
pour مع ريزيتي الكونفيغوراسيون يعني ترجع لك ازيرو. ريبوت سيستم بوغ غوديماغي، هالت سيستم باش نوقفو السيستم، و نوت ريكومونديد ما كنستعملوش بزاف. 7 بينغ هوست، هادي باش تبينغي على دي ماشين اخرين. شيل هذا ديجا خدمنا بها، يعني باش تخدم اون لين دو كوموند وديجا طبينا واحد لا كوموند. 9 بي اف توب، هادي كتعطيك دي انفورماسيون سور لي انترفاس يعني لا بوند باسونت اكسيتيرا. بالنسبه ل 10 فلتر لوغز، هادي تعطيك لي لوغ اون طون ريال، يعني باغ اكزومبل ملي غنبداو نخدمو في الفلتراج بهاد لوبسيون كتعرف لي باكي لي كي سون دروبي. 11 ريستارت ويب كونفيغوراتور، هادي بوغ ريديماري لانترفاس ويب. مثلا كنتي جيتي درتي هاد الانترفاس دخلتي بها، فاش طابيتي هاد لا كوموند كتبقى مثلا هادي تدور مبلوكيه وانت تتسنى تتمشي تتخدم بهاد لوبسيون. كتريستارتيها ما كي هذا ما تيتغوديماغاش، جوست لانترفاس ويب كي سورا غوديمار. بالنسبه ل 12 بي اش بي شيل بي اف 512، هادي كيخدموا بها الناس اللي كي سون اكسبير في بي اف 5 و سي تري افونسي. كيخدموا بها الناس اللي كي ديفلوبيو بالبي اش بي في بي اف 5. 13 ابديت فروم كونسول، هادي باش ندير واحد الابديت. 14 enable secure shell، هادي بوغ activer l'SSH اللي هو السيرفيس ديالو سميتو SSHD. 15 restore recent configuration، هادي فاش تكون داير واحد الباك اب وبغيتي دير ريستوراسيون لهاديك الكونفيغوراسيون، اخر كونفيغوراسيون درتي، يعني خصك تكون داير واحد الباك اب. بالنسبه للاخرى ريستارت بي اش بي اف بي ام باردون، هادي بوغ لو ريديماراج ديال الموديول بي اش بي، كتكون هي مرتبطه بهاد بي اش بي شيل. الوغ فوالا هذا هو يعني شنو كاين في هذا المنيو. حاولت نعطيكم واحد الشرح بسيط. الوغ غنحاول نوقف لا فيديو باش ما نطولش عليكم ونكملوا في فيديو اخر.